عمر طويل. انا الان كاين هذا ابو منجل الاصلع، ها هو اللي ما عمر ما شافوه، هو هذاك اللي هي. غادي نشوفوا نيت واش صلع ولا ماشي صلع. ابو منجل، يا ابو منجل. الان انا متواجده بحديقه الحيوانات بالرباط. الحديقه صراحه رائعه، اول مره انا غادي نزورها. هذه هي الطريق ليها، حنا دابا قربنا ليها. هذا المرآة ديال سيارة الباركينغ حداها مدينة الرباط. كما تشوفوا معايا هذه هي الحديقة، حنا وصلنا لها. السلام عليكم. لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. ياك لاكيس على اليمين؟ واه شكرا. ها لونطري، هنايا لاكيس فين تيخلصوا. غنمشي دابا لاكيس. هنايا فين كاينين التذاكر، هنايا لاكيس. انا دابا خديت التذكره، المهم هي ب50 درهم للواحد، الشخص الواحد. دابا غادي ندخل، هذا هو المدخل. كتبين لنا القناع اجباري، غنديروا القناع. غادي تديروا له هكذا رجليكم شويه. هنا التعليمات صراحه كبيره، ما عرفتش منين نبدا. المهم هنايا تيبينوا لك كل سهم ولا شي تجي، بحال مثلا هنا متجر الهدايا تذكاريه، بتاخد شي حاجه سوفونير لشي حد. نرجعو نشوف. هنا دايرين تعليمات، هنا ولوج الحديقه، الفضاء البيداغوجي، الضيعه التعليميه، المراحل، صح، قاعه العرض. هنا ريستورون غاديه. هنا واحد المنظر رائع دار هنايا جات في الريستورون، منظر رائع جدا جدا.
هنا الفضاء البيداغوجي، وتما لهيها جوبونس فين تيدخلو. اذا تعطيهم ديك لاكارت باش خلصتي باش يخليوك تدخل. دابا باش ندخلو حنا للحديقه. السلام عليكم. دابا غنعطيوهم البطاقه باش ندخلو. شكرا. هذا هو الداخل ديال الحديقه كيفما تشوفوا معايا، مبرده الحديقه. غنبداو باول حيوان طاح ليا في عيني على اليسار. غنسبقو هو الاول، الاروي، سميتو الاروي هذا. هاهو وتيهضروا لكم عليه الاروي، تيقول لكم الثدييات ومن الفصاله ديالو الحجم ديالو تيعرفوا به. ها هو صراحه اول مره تنشوف هذا الحيوان، تنشوفوه في الجزيره الوثائقيه. المهم جيت هنايا لقيت القروضه، هو تيبانوا لكم ما باينش هنا مزيان. كاين هذا القرض ميك علينا ناس ولا ما عرفت. كوكو كوكو هو مطمار كاع ما مسوق. والله الا هذا القرض عالم فيه الطنز. مشيت تنفيقو. افيق افيق افيق. ايا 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 ايا. ما بغا يفيق، نخليوه على خاطرو. ها هما الاخرين، ها البلاصه فين تيعيشوا السنج. صابغه بعاد عليا شويه. هنايا دايرين التعريف ديالو المكاك البربري، دايرين التوزيع الجغرافي ديالو وعلى حتى الثدييات. هنا ثاني تيبينوا لك لي فليش باش ما تلف، قريه الاستقبال والمنطقه القاحله، وتما كاين حيوانات اخرين غنمشيو نطلعوا عليهم. هذا ابو عدس، ابداكس. هذا الحيوان تا هو تبارك الله. بعاد عليا شويه. تيقول لك هنا ممنوع الولوج. هذا كيوسك. غزال، ها هو الغزال. هذا غزال دوركاس. دورو سير بحالك. دورو سير بحالك. والله الا دورو سير. ما يمكن هذوك الجمل. واش الجمال اجات عندك جميله مراكش؟ هما الجمال اللي خصهم يقربوا لينا. نعيم. هذه المها العربيه، نشوفوها كبيره. هما دوك الصغيورين، هما دوك الصغيورين. هذا بدات النعام. هذا الشهم. أو شتوه ناس. ثعلب الماكر صغير. ثعلب الصحراء مخبي. فين طالع الفوق صغير. غناغ. حنا دابا غاديين عند الاسد الابيض. الاسد الابيض تزيات تا هو لاحم. جمجمه.
الجمجمه ديالو كاين هو صراحه ما بانش لي، ما عرفت فين هو. ايوا الاسد ما كاينش، فين هو؟ هو ناعس الاسد، جيتهم في وقت القيلوله كلهم ناعسين. هذا مع حسامي. دير هذا علي، دير جاو صامو من مراكش بيجيو واحد القرن. واحد ناس فين هو؟ ناس واحد القرن الاسود له قرنان يطرح طوله من 50 ل 150 سنتيم. قطع هذا واحد القرن الاسود في البريه 3610 تفرد. هي الخريطه منين تدخل ومنين تخرج، وقعات اعياد الميلاد، المؤتمرات، منطقه النزهه، المهم تيبينوا لك باش ما تتلفش. هنايا حمار وحشي، الزبر اوليه. واش شفتو تيبان بعيد؟ هي نايمه ناعمه. بينو اوقات تغذيه. كيف ما تشوفوا معايا هي البطه. افريقي. He's not coming. عنده في الحزم شكل عقاب بونلي يقلدو بونلي. شوف المقر ديالو، السكنه ديالو كيف دايره هاد التقابي. هذا الصقر الحوام. ماما هياته عقاب الذهبيه. الابيض اللي هو من فئه الطيور.
هذا هو الشمبانزي. ديري ليه اوقات التغذيه ديالو الشمبانزي. ها هو باش نتعرفوا عليه. واحد الموت دور باطاس سانج باطاس. هذا اللي في الحديقه هو ديال البيتزا. تغديت فيه صراحه، الغدا فيه زوين. ها هو القعده فيه الصراحه زوينه بزاف بزاف، القعده فيه واعره. عندهم البيتزا نعم. نصرف الى السي اسامه. لكن هو لازم مقابله والسي اسامه والبيتزا وكل شيء دير لي معاه. بارك الله عليك. ندير لهم لونجون شويه. راه هي مساكن. ها هو الغزال. طرزان والله طرزان نيت. طرزان طرزان اجي عندي اجي طرزان اجي مقلقتو كيدير حيت الليمونه ما عطيتوش. طرزان الليمون. ها كلاي هاكا كلاي. صافي الليمونه لا لازم ندير لها باش تدير هو كلاي. اجي صافي اجي ما تقلقش. اجي زيد